كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وهذا الفيديو غادي يكون سريع، مبارك عواشركم. كنتمنى ان شاء الله يكون داز رمضان بخير وعلى خير. مراكش كانت يومين هادي -6، دابا ولا +50. الصهد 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 الصهد. وقلت اليوم ان شاء الله نمشي نشارك معكم اشنو دايرين مرجان، بيجامات والهميزات اللي كاينين في مرجان تاع البيجامات. ان شاء الله بغيت نشوف شي بيجامه، قلت علاش لا نديكم معايا باش نشوفوا ensemble اشنو حاطين في les modèles والاثمنه واشنو كاين تما في الحويجات وداكشي. خليكم معايا لاخر الفيديو، ومرحبا بالبنات الجداد واللي ما تابوناش في la page خاو لازم يبغي تابونا ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. تهلاو في راسكم ويلا نشوفوا الفيديو. هنايا وريتكم طريقه مراكش من مورا ما صبات ديك الشتيوه. الحمد لله واخا سخون الحال، ولكن الجو تيبان غزال وكتبان الدنيا فنه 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 كما كتشوفوا. انا غادية معكم في الطريق وهاني قريبه ان شاء الله نوصل وهاني معكم، يلا. هنا البنات بديت لكم ب les châles. بالنسبة للبنات المحجبات كما كتشوفوا هنايا تشكيله كثيرة نتاع les châles. انا واخا ما دايراش الحجاب، ولكن هاد les châles جاوني زوينين باردين واشكال متنوعه، الوان متنوعين كما كتشوفوا. هنا كاين ال uni، هنا كاين داك الالوان اللي كيكونوا زعما مخربقين على حسب اي جلابه بغيتو، وجاوني شوية باردين وخفاف. المهم انا واخا ما دايراش الحجاب، ولكن هادشي اللي بان ليا هنايا. هاد الجلال بصراحة ما عجبونيش وغاليين، كنقول لكم الصراحه، وانا كاع وحده بطيح ليا، ولكن الجلابه ما عجبتنيش صراحه، حتى الشكل نتاعها ما زوينش ودايره الثمن. انايا وريتكم هاد الموديلات هادو وزعما الخدمة كيفاش دايرة. هاد الكسيوات باردين زوينين عجبوني، وانا زعما معتادة انني نشري هادوك البيجامات نتاع مرجان، كيليقوا ليا. هادو ماشي بيجامات، هادوك كسيوات نتاع الخروج بالنسبة لهذا الوقت هذا. واللي عجبني هو انهم دايرين حوايج الدراري الصغار، عرفتي حمقوني حوايج البنيات وحوايج الدراري. غادي نصور لكم كلشي حتى من حوايج الرجال غادي نصور لكم كلشي. والثمن زوين بالنسبة للكسيوات زوينين، ودوك الحوايج اللي كيكونوا نتاع لتحت نتاع على bébé. هنايا بديت لكم بحوايج تاع البنيات، حيت هما داكشي جيت لكم زعما بالترتيب، هما كيفاش مستفين داكشي بادين بالدراري الصغار عاد غاديين هكاك زعما غاديين. قلت لكم هنايا وريتكم الكسيوات زوينين نتاع البنيات اشكال وانواع. هنا جيت واقيلا البيجامات، حيت ما عقلتش صراحة هاد البلاصة واش تاع الدراري هي تاع الدراري الصغار. هاد البيجامات هادو تاهما تاع الدراري الصغار زوينين، ماشي تاع les bébés زعما تاع هكا بنات 3 ans 4 ans كما كتشوفوا. هنا هي ولاو حاطين حوايج البرد، ولكن مراكش سخن الحال ما حاولتش نصور داكشي بزاف صافي، حيت جاني الصهد نقول صافي راه جا الصيف، صورتي داكشي تاع الصيف اللي كيبان ليا شوية خفيف خفيف اللبسه. هنايا حوايج الدراري، ماشي les bébés ولكن صحاب 7 سنين 8 سنين 9 سنين. يعني زوين هاد البيسات عجبوني، فيهم صميدلات كاينين حوايج تاع كارويات التحتانيين، قطن رطبين زوينين، واخا تيجيوك شوية في البياسه كتجي غالية، ولكن صراحة لبسي وعاودي وصبني وداكشي كلشي كيجي زوين. هادو حوايج تاع الرجال، هاد les polos دايرين 129 درهم، des t-shirts، جينات، كلشي حاطين الالوان مختلفة. صراحة عجبوني هاد ال collection تاع الرجال تاع les polos، فيها الوان مختلفين. هاد الغاية تاعو عجبني بزاف، وحتى الثوب ديالو قطن زعما صراحة ما يصهد ما والو، 150 درهم صراحة عجبني ثمن زوين. les casquettes كلشي حاطينو صراحة، كنصور لكم زعما تشوفوا الالوان اللي كاينين. باقي ما وصلتش البلاصة اللي بغيت نصور لكم فيها البيجامات نتاع البنات. باقي تندور في بلاصة الرجال حيت صراحة عجبوني هاد الحوايج، حتى من راجلي قال لي هادوك السراول زوينين. وهنايا كاينين التريكويات الاشكال والانواع حتى هما كما كتشوفوا، كنصور لكم كل حاجة بوحدها وكنحاول نضرب لكم على الثمن. صافي هنايا جيت البيجامات، هذه 120 درهم زوينة، فيها السروال وفيها التريكو. ولكن انا شوفوا انا كيهمني اكثر، اللي كيهمني هو الثوب نتاع البيجامه، هو انه ما سخونش وماشي كتلبسي داك البوليستر ولا النيلو، كتلبسي ثوب زوين كيبقى بارد. وانا صراحة تيصدقوا ليا، كنصبن وكنعاود زعما كيصدقوا ليا زوينين. هذيك سيوا ما عجبتنيش. انا حقيقة كيعجبوني البيجامات هادو شوية غاليين بالنسبة للبنات اللي كيبغيو 3 pièces اللي فيهم داك كيكون بحال كيمونو من الفوق، كتجي زوينة. صافي غادي نبقى كنصور لكم كل حاجة بوحدها. هنايا هادي فيها السروال والتريكو، هادو جاوني شوية غاليين ولكن جاني غالي على البيجامه، حيت انا مولفه كناخذ البيجامه في حدود 150 درهم حتى ل 200 درهم. الا بغيت ناخذ بيجامه من المرجان هذا هو ال budget نتاعو. صافي هي غير دوك les chemises يكونوا بحال غوب. هنايا جيت البلاصة الاخرى اللي فيها هاد البيجامات اللي فيهم السريولات، وجاتني غالية صراحه. انا فاش دخلت جاني هادشي غالي. علاش؟ حيت دابا حيت العيد، وانا مشيت للجهة الاخرى. الجهة الاخرى هي اللي خديت منها ديك اللي فيها نتاع 130 درهم و150 درهم. صافي، انا بقيت تنصور لكم. هادو كيكونوا هكا simple، تقدروا تلبسوهم صباح العيد. هذه دايرة 150 درهم، هذه هي اللي عجباتني وبارده، فيها سروال ديالها. وهذه كتجي هي وهذه تاع 100 و 200 درهم، دايرة بحال lycra، باردة بزاف صراحه، عجباتني مع هاد الكيمونو. غتاخدي هادي وغتلبسها مع داك ال peignoir الاخر، ولا ماشي peignoir، المهم كيمونو نتاع واحد البيجاما اخرى. هذا شفتوه وجات غزاله بجوجهم، شفتوها جات في المجموع زوينه. هذه حتى هي عجبتني بزاف، هي دايرة 400 درهم، ولكن هذه كيديروها البنات الا بتخرجي بهم، ماشي بيجاما. كاينه هي وسروالها وسروال عريض. صافي، هنا كيبقاو تشكيله مختلفه، زعما اللي في جهدو شي حاجة كياخذها. انا غير عطيتكم فكرة على البيجامات اللي محطوطين تاع البنات وتاع les bébés، ماشي بيجامات، زعما حوايج الخروج، تاع حوايج العيد plutôt، حوايج العيد نتاع الدراري الصغار. صافي، هنايا تيبقى لكم le choix البنات، انكم تشوفوا اللي بغيتو. المهم هذه جولة في مرجان. هادو السراول ديالهم دايرين ليهم 100 درهم، دوك تاع lycra تيكونوا باردين في الصيف. انايا الا كنتي غتاخدي هاد السروال هذا، غتاخدي ليه هاد التيشيرت هذا، ها هو دايرين لك اللوينات، تقدري تنسقي شي مع شي. وحتى هادو راه بيجامات كاملين كما كتشوفي انت، السروال والتريكو ديالو. غنشوفوا دابا الثمن. الثمن دايرين اليوم يا لاله 130 درهم، ولكن راه باردين صراحة نتاع مراكش. مراكش هادشي اللي كيتلبس فيه، هادشي البارد تاع lycra، تلبسيها فوق جليبه ولا فوق كيمونو ولا في الدار هكاك بوحدها، زعما كنتي خارجه مزروبه. صافي، وهنايا جيت لكم لهاد البلاصة فيها هاد الكسيوات هكا نتاع lycra. دابا واقيلا عرفوا الصيف بيدخل، بداو كيحطوا حوايج الصيف. هاد الكسيوات حتى هما كيجيو زوينين، وهاد الكولونات نتاع القطن. صافي، وغنبقى تنصور لكم هادشي اللي قدامي. فيه بيجامات تما فيهم هذا، فيها شورت، هذه شورت قصير دايرة 200 درهم ديال القطن. وصافي، وهكا غادية، هكا غادي الوقت، هكا غاديين البيجامات، كاينين اشكال وانواع. وانا واقيلا صافي قربت نكمل، حيت هادشي اللي بان ليا في البلاصة تاع هاد la zone تاع البيجامات، هادشي اللي بان ليا. صافي، حتى غادي بغيت نخرج بحالاتي ويتبان ليا هاد البلاصة فيها ب 70 درهم هادو بيجامات حتى هما تاع البنيات، وحداهم الحويجات نتاع الدراري. باقي تاهم بانوا ليا انايا حتى خارجه عاد بانوا ليا. صافي، بقيت تنصور لكم هنا باش تشوفوا، تاخذوا فكرة على les chemises تاع الدراري. واخا جاتني انا هادشي غالي الصراحه، بالنسبة لل chemise و short ديالها بهذا الثمن هذا جاني شوية غالي. وانا كنصور لكم تاخذوا فكره. وشكرا لكم البنات حيت كملتوا الفيديو. نتلاقاو في فيديو جديد وبسلامه.